اضاءه check، اضاءه الثانية check، البراد والبنكه والسبلت مطفي check. المايك مشتغل؟ check، كل شيء تمام. اضاءه ثالثه. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ما اعرف من وين ابدي الصراحه، ما اعرف من وين انهي، بس خلينا نتوكل على الله ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون المقدمة؟ والله مو حلوة، مو انفع اكون YouTuber. مبدئيا لا حد ركز على الزلف، مبدئيا رجاء. ما ادري من ابدي الصراحة، بس شلونكم؟ شلون صحتكم؟ تتذكروني؟ لا، انا عبد الله ال YouTuber، انا اللي دعست هذاك الشخص 9-1 الفيفا، ما حد يتذكر؟ okay، وما لكم صراحة سحبت قرابة السنة عن القناة، سحبه بنت لذينه، مو مشكلة، تصل خيرا لا تصل، صح؟ طبعا سحبت لاسباب خاصة، منها الدراسة، منها الاكتئاب، منها، لكن اكثر سبب خلاني اسحب هو العدة مالتي، كانت العدة مو زينة، كانت الكاميرا مو زينة، كانت الحاسبة بطيئه، الوضعية والنت كان مو زين، حسنت الحمد لله والشكر. عبد الله، شنو خلاك ترجع؟ حبي لليوتيوب. رجعت انه عندي هدف من اليوتيوب، عندي هدف اريد اسويه. هدفي انا هو الهدف الاول هو انه اصير مشهور. يا جماعة، انا احب اكون مشهور، اريد من اطب للمول يجيني الشخص بني ادمي بشري يطب وياي صوره ينشرها على انستغرام، يسوي لي tag، وهو راح يكون فرحان واني همات راح اكون فرحان واهله فرحانين واهلي فرحانين ونعيش فرحانين. فهذا الهدف الاول. الهدف الثاني انه هدفي هو ما ادري شلون اقول الصراحه، لكن صعب احصله، صعب. فاذا اشتهرت راح تكون العملية اسهل بالنسبة لي، الشهرة راح تفيدني انه احقق هذا الهدف. بعضكم اللي يعرفه والبعض لا، اللي يعرفه يقول what the fuck، من كل عقله؟ اي yes، I can do this، بس I can do this، I can do this. والله صعب، والله صعب، لكن I can do this ان شاء الله. عبد الله، شنو هذا الهدف؟ شنو هو؟ شنو هو؟ امنيتي اعرف. صراحة ما راح اقول، راح اخلي شلون حماس لكم، بس ان شاء الله من اشتهر هو راح يبين. المقطع هذا صار ب 2023، سجل يا تاريخ 2023 شهر السادس يوم 13 الساعة 6:51 AM، AM يعني الصبح، بعدنا الصبح. شوفوا متحمس اقعد من الصبح اصور لكم. اراده. شايف لما اكو شخص يريد يحصل على شغله، على سبيل المثال، مثلا انا عمري 10 سنوات، انسان جاهل جدا يريد ان يشتري جهاز بلاي ستيشن جديد، بلاي ستيشن 5، راح يكون هدفه على مود يشتري البلاي 5 انه يجمع فلوس ويشتري البلاي 5، صح؟ انا هدفي كذلك. عبد الله، يعني شنو؟ ما دافتهم، يعني هذا الهدف راح اكسب منه انا؟ لا، بس انا راح اكسب منه. اي، بس انا. عبد الله، هل راح تنجح بمسيرتك اليوتيوب؟ لا. بس راح احاول. زين، هل راح اقدر احصل هذا الهدف؟ لا. بس ان شاء الله، ان شاء الله يا اخي، والله بخاطري. محتوى قناة كالعادة gaming، vlogs، تحديات، مقالب، reaction، اي شيء يجي ببالي انزل على القناة ان شاء الله، وان شاء الله انزله بطريقة يرضيكم وحماس كذا، تمام؟ okay، راح احاول انشر كل اسبوع، مقطع بالاسبوع، اهم شيء استمر. طبعا المعروف علي انه انا اسحب هواية، فراح احاول انشر بالاسبوع مرة، وراح المرة لا، هالمرة جديات، راح التزم، راح التزم على مود احقق هدفي، هذا هدفي لازم احققه. راح انشر الساعة 1 الظهر او 2 الظهر. اكثر فيديوهات الممتازة اللي هي مال Fall Guys، مال فيفا، جاب خوش مشاهدات وتفاعل ولايكات وكذا، نشرتهم الظهريه هيك، فما ادري جو العراقيين يحبون الظهر، ما ادري هو هذا ال system مال اليوتيوب. المهم، بعد شنو والله ما عندي شيء اقوله، بس شو رايك بالاضاءة على مود شلون تعطي effect للمقطع؟ effect. ما اريد اطول عليكم، بس هاي مقدمه خفيفة اللي رجعت اليوتيوب. بس احس ما يصور، اعرف حظي. شوف، انا لسه سحبت على القناة، دائما اصور وما يصور، فراح اشوف هسه اذا ما صور ارجع عيد. الحمد لله والشكر، صور كل شيء تمام، الي مستقبل. مبدئيا قبل لا اختم، تعرفون تعودت علي انه لا تنسون ال like والاشتراك و share. حاولوا تشيرون المقطع يا جماعة، والله اذا شيرت المقطع راح اكون ممنون لكم. ايش راح يضرك مثلا اذا تنسخ المقطع وتطب على الانستغرام على ال story، حط الرابط من المقطع وتنشره، والله راح اكون شاكر لك. وقول للمتابعينكم انه يجون علي يكتبون بالتعليقات من طرف فلان، على مود اني راح اعرف ان هذا من طرف فلان، اوه هذا نشرني، okay لازم ادعي له. مبدئيا عرفت ال system مال اليوتيوب، اني المقطع هذا ما راح يجيب مشاهدات. What؟ ليش ما يجيب مشاهدات؟ لان سحبت عن القناة هواي، سحبت بالسنة. system اليوتيوب system، ال system معناه هو النظام، بس يطلع غلط. اذا شافك تستمر okay ينشرك، تنشر باستمرار راح يوتيوب يشوفك ويساعدك، لكن اذا تسحب راح يراجعك على اللوبي. فانا من النوع اللي سحبت سنة، منو انا على مود اسحب سنة؟ طبعا ها اي شغله متحمس اسويها. تذكرون المقدمة مالتي القديمة الحمراء؟ عليها اسمي، هي تجيك بطريقة نياو. What? هذه راح اغيرها. من تركت القناة لمدة سنة ورجعت شفتها قلت what the fuck is this؟ شلون كنت مقتنع بيها؟ بايقها ما ادري من يا موقع. ما راح اسوي مقدمه حماسية من اراك بيدي راح اسوي المقدمة وراح تعجبكم ان شاء الله، هي وال music مالتها. ال music ما عليه copyright، ها ان شاء الله. هو صح الطريقة للشهره توقف لمدة معينه، توقف لمدة سنه، شنو مده معينه؟ فهالمره رجعت اقوى من قبل. الطريقة للشهره سوف يعود يا حبيبي. انتظروا مني المقطع الجاي الاسبوع الجاي او لا باكر الايام الجايه. مع السلامه.